مساء الفل يا زعيم، ويلكم باك. اهلا بيك يا زعيم في الحلقه الناريه من برنامج الفنان. حلقتنا النهارده بمناسبه كاس العالم، وهي حلقه حرق البطوله. هنتوقع كل المجموعات من الاول للثاني من الثالث للرابع. طبعا هنتوقع مباريات ربع النهائي ونص النهائي، وهقول لكم في الاخر من بطل كاس العالم قطر 2022. الجو حر ولا الحر ده جاي من المقدمه الناريه اللي انا لسه عاملها؟ شكرا، اتفضل. انا ماليش يابا الا في المقدمات الناريه، معلش. يلا بينا يا جدعان نشوف عندنا ايه النهارده. ايه ده؟ احنا نسينا ناخد بق شاي عشان ايه نفوق. تنسيت. لا ما عجبنيش. يلا يا ابني يلا. ايه ده؟ النور باين. حلقه توقعات دور المجموعات لكاس العالم. بسم الله، ونبدأ بالمجموعة الأولى. المجموعة الأولى تضم قطر والسنغال والإكوادور وهولندا. أول حاجة كده اللي هو صباح الفل هنحط هولندا. مش هنحاول ايه نفتكس في أول مجموعة، لسه الافتكاسات جاية. هو ده أنا هطلع ناس وهحط ده ليلة زرقاء. أول حاجة هحط كده ايه؟ هولندا ده بسم الله. وتاني حاجة بقى ايه؟ دي الصعبة، لان تلات منتخبات كلهم بسوى واحد تقريبا يعني، وممكن يتفوق عليهم بتفوق بسيط السنغال. انت عندك برضو قطر مستضيف البطولة، ما ينفعش يطلع يعني في المجموعات، دور المجموعات ما حصلتش الا قليل جدا يعني، فصعبه برضه. هجيب لكم ملخص كاس العالم. اللي هيحصل في كاس العالم يا جدعان كالتالي: اول المجموعه هيكون هولندا، تاني المجموعه السنغال، وحط تحت السنغال دي 100 خط كده، وتالت حاجه قطر، ورابع حاجه كده الايه؟ الاكوادور، محطات القاره. انا اتمنى والله اي دوله عربيه تاخد البطوله، اقسم بالله، بس ما احنا بعاد والله عن الحاجات دي. بس اتمنى والله قطر تغزلني وتطلع تاني او تطلع اول يا رب. نروح بقى لتاني مجموعه، وهي مجموعه ايران امريكا دي مجموعه كوره دول هيلعبوا كوره مع بعض. دي مالناش دعوه، ما تدخلش في السياسه، مالناش دعوه. وانجلترا وويلز. انجلترا وويلز العمليه في بيتها، ويلز اكيد طالعه. فهناخد بقى اول حاجه كده صباح الفل انجلترا ممكن تكسبها هاري كين يعني، ممكن الماتشات كلها يتعادلوها، فاهم؟ المجموعه دي كلها ممكن تكون تعادلات. هنحط انجلترا اول حاجه، وتاني بلد انا بتوقع امريكا ممكن تكون تاني، وتالت حاجه ويلز، ورابع حاجه ايران. ملناش دعوه. مجموعه سياسيه قوي. نروح بقى لثالث مجموعه، وهي مجموعه السعوديه والمكسيك والارجنتين وبولندا. مجموعه كويسه، ولكن طبعا هيتصدرها الارجنتين، لان الارجنتين اصلا احنا زي ما احنا عارفين الارجنتين من الناس اللي هي مترشحه انها تاخد كاس العالم اصلا، فصعب ان احنا نطلعها بدري. لا وهنطلعها بدري يعني قصاد مين؟ المكسيك والسعوديه يعني. المكسيك والسعوديه وبولندا لا طبعا يعني، كلهم ناس والله فوق راسي، بس ايه، ما في الكوره اكيد الارجنتين احسن يعني. اول دور المجموعات، المجموعه الثالثه كده هنطلع عن اول حاجه هنحط الارجنتين اول. هي المقارنه دلوقتي الدنيا كلها دايره ما بين بولندا، عندك ليفاندوسكي وعندك تشيزني وعندك، فانا اتوقع بولندا الثاني، المكسيك الثالث، والسعوديه الاخير للاسف. معلش يا جدعان والله، هي المجموعه دي غصب عني والله. انا عربي جدا والله، وعربي اصيل. معلش هنطلع كل العرب لحد دلوقتي، بس والله حاجه غصب عني. فانا بتكلم كوره، ما بتكلمش من داعي ايه الهبد او من داعي الوطنيه وبتاع، لان لو على الوطنيه كده هخلي السعوديه الاولى، والارجنتين خلاص مش مهم، والمكسيك مش مهم، فاهمين؟ فمعلش نشيل بقى. يعني لو مصر موجوده والله مصر اللي كنت طلعتها الاخير، بس ايه، مصر مش موجود، فمعلش يعني. نبدا بقى المجموعه الرابعه. ايه ده؟ هو انا اصلا لابس بتاع السماعه ليه؟ يا وجعلي دماغي وخلاص، بس انا هلبسها برضو ايه عشان تجيب نور. عشان البتاع ده بتنور. انا بحبها قوي يعني. رابع مجموعه يا جدعان معانا، وهي مجموعه تونس والدنمارك وفرنسا واستراليا. المجموعه دي حلوه، ومجموعه مش هيحصل فيها قلق كتير يعني.
مجموعه محيره. انا عارف برضو الناس اللي هتقول ان صاحب النسخه اللي هي الاخيره بتاعت كاس العالم مش هياخد النسخه اللي بعديها يعني، وبيطلع بدري. ده معظم الناس معظم المنتخبات بتعمل كده يعني، ما بتاخدها من قصيرها وتطلع. بس انا اتوقع في المنافسه دي هتكون فرنسا حصان اسود في البتاع، مش حصان ذهبي في البطوله، لان فرنسا هتكون بتنافس على البطوله دي بشده، وهتغير المفاهيم اللي عندنا ان صاحب البطوله اللي قبل كده ما يقدرش ياخد البطوله اللي بعديها، لا ممكن ينافس، ممكن ياخدها كمان. فليه لا يعني؟ فرنسا عندها تيم كويس، وعندك كمان جددت طموحاتها انها موجود دلوقتي بنزيما، وبنزيما عايز يثبت نفسه وبتاع، فتلاقيه بيحارب على الملعب. زي جنبيه كمان هيكون امبابي، وعندك جريزمان، وعندك جرود، وعندك في نص الملعب لعيبه كويسه، والدفاع ولوريس الجون. لوريس ما بيمسكش فيه قوي يعني، بس لوريس حارس كويس يعني. لكن منتخب ما يستهينش بيه، منتخب ما ينفعش نطلعه من دور المجموعات. فاول حاجه كده صباح الفل هنحط فرنسا اول، وهيجي في المركز الثاني، وخدوها مني ان الدنمارك هتكون ثاني، وتونس ثالث، واستراليا هتكون الاخير. وهنا بقى نوصل للمجموعه الخامسه، وهي مجموعه اليابان، وايه دي كوستاريكا. كوستاريكا راحت كاس العالم ان شاء الله، يا نهار اسود. اليابان وكوستاريكا والمانيا واسبانيا. فالمجموعه دي انا متوقع ليها بشكل كبير جدا. اللي هيكون اول المجموعه هيكون المانيا، تاني المجموعه هيكون اليابان، تالت المجموعه هيكون اسبانيا، ورابع المجموعه اكيد استراليا. الناس هتقول لي لا اسبانيا وبتاع معاهم تيم كويس ومش عارف ايه، على الحلال يا رب ما يعدوها. انا بقيت بكره المنتخب ده يعني. انت عندك راموس وعندك لعيبه جامده، ازاي ما تاخدهاش يعني؟ عندك تياجو بيلعب في ليفربول ولاعب كويس جدا، من احسن لعيبه نص ملعب في العالم، والتاني بيقول لك لا وعايز يرجع بوسكيتس من الاعتزال. يعني على الحلال بوسكيتس برشلونة لو اتعرض عليه 500,000 وصفقة كور هيمشيه. صفقة كور من ايه؟ من امبي. صفقة كور من امبي يروح يلعب مع محمود قعود، على الحل يودوه. يا جدعان يا عم انريك انت ولا اسمك ايه؟ اعقل الدنيا يعني. انا مش فاهم لك دماغ اقسم بالله. يعني انت عايز واحد بوسكيتس اللي هو اصلا عالة في برشلونه دلوقتي ومش عايزين يلعبوه، لاعب من اوحش اللعيبه الموجوده حاليا، لكن ليه تاريخ وسي جامد جدا زمان، لكن حاليا خلاص الجسد لا يرحم. ارحمنا يا جدع انت كمان اقسم بالله. يعني لما بيكون مثلا الريال بيقابل برشلونه والله بكون فرحان قوي ان بوسكيتس هيلعب اساس. راموس لو هو بيجري ايه؟ راموس لو هو قاعد على كرسي بعجل قسما بالله يعمل لك فارق، والله لا يعمل لك فارق في الدفاع. وعندك كمان منافسات كاس العالم، وبيلعب منتخب وطني، فهتلاقيه بيلعب بروح وبيقاتل وبتاع، فانت خسرت واحد زي ده، واحد قيادي كمان. لا انا كنت منقوط. يا رب اسبانيا تطلع. يعني انا ما بشجعش اسبانيا بصراحه الفل كده، ما بشجعش اسبانيا في البطوله بنتي، ولا اصلا كنت بشجعها قبل كده، يا بس كانت 2010 وبتاع الموضوع ده خلص وراح لحاله من زمان. كده خلصنا يا جدعان. ترتيب المجموعه هيكون المانيا، اليابان، اسبانيا، كوستاريكا، ومعاها هتكون اقاله انريكي، ويروح بقى يدرب فرقه في الرديف ولا فرقه في ناشئين برشلونه. ماشي مش عايز تاخد راموس. خلاص كفايه. سادس مجموعه بقى معانا هي مجموعه المغرب وكندا وبلجيكا وكرواتيا. اول حاجه كده اللي هو صباح الفل هنحط بلجيكا اول المجموعه، وتاني المجموعه بقى هيكون مفاجاه هتشوفوه دلوقتي. وتاني المجموعه اكيد مش هيكون كندا، اكيد هنحط كرواتيا. بس انا لا مش هحط كرواتيا، انا هحط بلدنا العربية المغرب، اقوى فريق افريقي دلوقتي بالمناصفة مع السنغال في المنافسات دي. وان شاء الله السنغال انا اخدت السنغال الحمد لله، انا اخدت السنغال والمغرب، دول اللي هيصعدوا من العرب تقريبا. في عرب تاني؟ مفيش عرب. العرب اتنين خرجوا واتنين مكملين الحمد لله. حلوه دي حلو. وبعد كده بقى هيجي كرواتيا، وبعد كده كندا. سابع مجموعه بقى وهي المجموعه اللي قبل الاخيره، هي بتضم الكاميرون والبرازيل وسويسلاند اللي هي الدنمارك تقريبا، صح؟ الدنمارك وصربيا. صربيا تمام كده. بقى نحط البرازيل اول حاجه كده. مش هينفع نحط التاتش بتاعنا في الحاجات دي. معلش التاتش بتاعي مش هينفع نحطه في الحاجات دي خالص. فاول حاجه كده هنحط البرازيل، وتاني حاجه هنحط الدنمارك،
الدنمارك هنحطها تاني حاجه، والكاميرون وصربيا في الاخر، ودي المجموعه اللي انا بتوقعها يعني، المجموعه ما فيهاش قلق يعني. والمجموعه الثامنه معانا هي مجموعه كوريا وغانا والاورجواي والبرتغال. انا طبعا متوقع ان البرتغال ما بتقدرش تتصدر اي حاجه، يعني البرتغال لو لعبت في اي بطوله كانت بتلعبها لازم بتكسب اول ماتش تفرحك كده وتقول بقى يا منتخب جامد وبتاع منافس جدا. تيجي تاني ماتش تتعادل، تالت ماتش تخسر، تستنى بقى ماتش تالت مش في المجموعه اصلا، لا ماتش تالت تبع مجموعه تانيه تبع بطوله تانيه تستنى بقى عشان تصعد اول تالت او اول توالد، فاهم؟ وانت عندك برضو منتخب الاورجواي منتخب جامد يعني وبيضم عناصر كويسه، فاحنا كده هنحط يا جدعان اول المجموعه البرتغال. انا بتوقعها كده، ما تقعدوش تقول انا فرشت فرشه تانية بس ايه معلش هحط البرتغال، تاني حاجه الاورجواي، تالت حاجه كوريا الجنوبيه، رابع حاجه غانا. اول ماتش فيها نتوقعه مع بعض وهو ماتش هولندا وامريكا. اول حاجه كده هولندا تكسب، امريكا معلش هتودع بدري. امريكا ما فيهاش حد، انا واخدكم كده كانت شفقه فمعلش مش هتقدروا تكملوا معلش. هولندا احسن، هولندا افضل، هولندا كده هتروح ايه ربع النهائي، هولندا كده في ربع النهائي مستريح. هتستنى مين بقى اللي هيجي لها من الدنمارك والارجنتين، واكيد انا مش هتفلسف، الارجنتين هتكسب وهتروح وهتوصل لربع النهائي، والماتش ده هيكون ماتش كويس جدا. الناس كلها هتقول ان ماتش الارجنتين وهولندا اللي هيحصل في ربع النهائي يعني الماتش ده هيكون سهل جدا للارجنتين، والارجنتين هتكسب بتفوق كاسح وبتاع، لكن لا خالص والله العظيم. الارجنتين داخله بهاله اعلاميه والناس كلها حطاها انها مرشحين للبطوله. طب يعني ازاي هم معاهم مين يعني عشان يترشحوا للبطوله؟ عذرا معلش يعني هم معاهم ميسي طبعا ومعاهم ديبول ومعاهم عناصر كويسه زي دي ماريا ومارتينيز بس برضه انت في الاول والاخر مش المنتخب الجبار اللي هو هينزل تلطيش في الكل وبتاع مش منتخب البرازيل يعني، مش منتخب البرازيل دول. فلا استنوا بقى الماتش ده لما نيجي نحكي عنه. تالت ماتش معانا هو ماتش المغرب والمانيا. ماتش صعب انت لو جيت بصيت له ماتش مش يعني مش سهل، الماتش ده مش سهل والله ابدا. الناس اللي هتقعد تقول لا ده سهل وعادي ومش عارف، لا والله ماتش صعب، لان المغرب والله بتضم عناصر قويه جدا، والمنتخب ده هيكون الحصان الاسود في البطوله. وهترجعوا الكلام بعد البطوله، بحرق لكم البطوله يعني من الاول، هترجعوا الكلام بعد البطوله، هتقولوا يا ريتنا كنا سمعنا كلامك يا كيمو. تقعدوا تأنبوا بقى، تأنبوا ضميركم وبتاع، معلش مش عارف، وانا مش هقبل اعتذار. اول حاجه كده صباح الفل يا جدعان، احنا هناخد المغرب. لبيك يا علم العروبة كلنا نفدي الحمار، لبيك واجعل من جماجمنا لعزك السلما. ايه ده؟ لا لا متوقع المغرب، يعني المغرب هترجع تكسب المانيا يا نهار. ده اللي هيحصل فعلا. الماتش التاني معانا ماتش البرازيل والاورجواي، ماتش جامد، ماتش تبع قاره تانية، بيلعبوا مع بعض هناك وبيضربوا بعض وبيطلعوا ميتين بعض، فاهم؟ فلا هناخد البرازيل، لان البرازيل من الفرق المرشحه جدا انها تاخد كاس العالم، والمرشح الاول من وجهه نظري، المرشح الاول للبرازيل مش الارجنتين. فكده خلصنا بقى ايه من ناحيه، نيجي بقى للناحيه الثانيه. الناحيه الثانيه بتضم انجلترا والسنغال، كده هنحط 1-0 لانجلترا. انجلترا هتكسب الماتش ده 1-0 او ممكن تكسبوا ضربات جزاء حاجه كده. فتاني ماتش احنا هنحط بولندا هتخرج فرنسا. فرنسا ازاي يا جدعان؟ انا البتاعه بتاعتي كلها حاجه غير متوقعه، حاجه انت هتقعد بعد كده تقول يا ريتني كنت سمعت كلامه وتوقعت زيه. هي حاجه انا عارف انها ضد الطبيعه وضد معطيات كره القدم، بس حاجه هتحصل. انجلترا وبولندا يكونوا احنا فين؟ ربع النهائي. انجلترا وبولندا في ربع النهائي يا جدعان، وخدوها مني بس. يلا الماتش اللي بعده يا جدعان ماتش بلجيكا واليابان. بلجيكا طبعا هتصعد، بلجيكا بقى تعمل حاجه في حياتها. بلجيكا من طول ما انا بشوف تصنيفات الفيفا بلجيكا الاول على ايه ما تفهم.
بلجيكا جامده وبتاع، ومعاهم لوكاكو وليله يا باشا، معاهم ناس جامده ومش عارف، منتخب من مرشح انهم ياخد كاس العالم وياخدوا بطولات اوروبيه وياخدوا مش عارف بطولات افريقيه، منتخب مرشح انه ياخد اي حاجه. لكن تيجي بقى على ارض الواقع، خد ايه؟ ما خدش حاجه. بيطلع عادي وسهل جدا ان هو يطلع. الدفاع عندهم رايح في داهيه، الدفاع عندهم في ذمه الله، بس هيصحى. الماتش بقى الاخير وهو ماتش ايه دي؟ سويسلاند دي؟ هو دي الدنمارك؟ لا يا جدعان، حط عامل البرتغال يا عم، تتهزر. ربع النهائي ماتش هولندا والارجنتين، ماتش كويس، لكن اتوقع الارجنتين هتوصل نص نهائي مستريح بعد الهاله الاعلاميه اللي هم بيمروا بيها، وميسي وبتاع والدنيا بايظه، وميسي هياخدها وعايز يرفع كاس العالم وبتاع، يجيب لبلده وكده. اتوقع ان ميسي. والماتش الثاني المغرب والبرازيل، ها انت توقعتها بقى اكيد، توقعتها بما اني انا وطني ومحب جدا للبلاد العربيه. لكن لا، البرازيل ما فيهاش هزار. نهزر يا بيه، نهزر. يلا يا باشا. خش على بعده. الماتش اللي بعده انجلترا وبولندا. لا، انجلترا هتكسب 1-0. انجلترا هتكسب 1-0 وهتروح لنص النهائي. نص النهائي بقى احنا عندنا الماتش الاخير بين بلجيكا والبرتغال. ماتش جامد. عندك رونالدو برضو عنده طموحات كبيره ان هو عايز يوصل نهائي كاس عالم وبتاع، ويقابل الارجنتين في النهائي وكده، ويبقى ميسي وكريستيانو وبتاع، والناس كلها عايزه الحوار ده، لكن الحوار ده مش هيحصل طبعا. بلجيكا عندهم الدفاع مش حلو وبتاع، بس انت عندك في البرتغال برضو كريستيانو مش في حالته. لكن لا، انا اتوقع كريستيانو، واروح للعاطفه شويه عشان بحب كريستيانو. فنيجي بقى لمباريات نص النهائي، واحنا عندنا مباراتين لنص النهائي، ودي حاجه مفاجاه جدا ان يكون عندنا مباراتين بس. تضم ماتش من الماتشات اللي هي في القاره الثانيه دي، اللي هي ماتشات امريكا الجنوبيه، اللي هو بيبقى فيها ضرب وبتاع، عارف، ريفر بليت وبوكا جونيور. الماتشات دي هو ده ماتش من الحاجات دي. الارجنتين بقياده ميسي عايزه تكسب البطوله باي طريقه، وانا شايف ان البطوله الناس كلها بتقول هم دول اللي هياخدوه، مع ان احنا في السنين اللي فاتت توقعاتنا لنهائيات كاس العالم السنه اللي فاتت اللي هي 2018 احنا كنا بنقول بلجيكا، فاهمين؟ وبلجيكا سافرت بدري. مش لازم العاطفه نكون احنا مع العاطفه قوي زي ما احنا كنا في العاطفه مع المغرب، لكن لا، جه عند وقت قلنا لا، العاطفه لا، مش هتم. انت عندك الارجنتين جبت تقارنها بالبرازيل في كل حاجه، في العناصر، في الافراد، لا، انا بتوقع ان البرازيل تكسب وهتروح نهائيات كاس العالم وممكن تاخد البطوله. لسه مش عارفين مين هيكون المنافس ليها. عندك نص النهائي، يا نهار اسود، احنا طلعنا مين نص النهائي؟ البرتغال وانجلترا. يا نهار اسود، ده المفروض يا جدعان كنا نطلع بلجيكا ولا حاجه. لا، حلو نص النهائي، نهائي ناري برضه. نص نهائي حلو برضه. انجلترا برضه عندها ناس حلوه، بس انت عندك برضه البرتغال الحاجه بس اللي تنقص البرتغال ومدرب البرتغال، لا، انه تشيل المدرب البرتغال وتجيبوا مدرب تاني، لان المدرب ده انا ما بثقش فيه بجنيه، بس انا بشجع في البطوله البرتغال واتمنى ان هي تصعد نهائي كاس العالم، وهي فعلا هتصعد نهائي كاس العالم. والله لا خلوكوا تاخدوا البطوله. والله لا خلوكوا تاخدوا البطوله وكريستيانو ياخدها وميسي يقعد في حصرته. معلش الناس اللي بتحب ميسي. عندنا هنا بطولة الدورة الرمضانية في النهائي، عندك البرازيل، وفي الناحية التانية عندك البرتغال. وهل العاطفة هتستمر ولا البرازيل هتاخد البطولة؟ احنا مع العاطفة ولا البرتغال؟ اسيبك تفكر ومعاك 20 ثانية. فانا بقول العاطفة مش هتستمر للأسف، والبرازيل هتاخدها. البرازيل السيليساو، البلد العظيمة في كرة القدم، البلد اللي كانت بتضم رونالدينهو ورونالدو وروبينيو واي حاجة فيها انهو في الاخر، وبلد جامدة جدا في الكورة، كافو وبورتا كارلوس ودانيال ألفيش ومارسيلو، عندهم ناس اساطير، والبلد دي هي اللي هتاخد البطولة. وخدوها من عبد الله واتكلوا على الله، من الاخر، من ابو اخر يعني.
البرازيل هتفوز بالبطولة للمرة السادسة في تاريخها، والبلد دي مهكرة اللعبة اقسم بالله، وهتاخدها ان شاء الله ان شاء الله. طبعا احب البرازيل يعني، النهائي ده لو حصل يعني اي حد يكسب انا موافق والله العظيم يعني، بس اتمنى يروح البرتغال لان انا عايز كريستيانو بتاع البطولة دي. انا بشحت عليه صح؟ انا حاسس ان البرتغال هتطلع من دور المجموعات، ده انا خليتها توصل نهائي. والمهم يا جدعان، دي كانت حلقتنا النهارده، الحلقه العظيمه جدا، الحلقه الاسطوريه، الحلقه اللي انتوا عارفين اللي انا حكرت لكم فيها مين اللي هياخد كاس العالم طبعا، والحاجه دي ما تقولهاش لحد يعني، خليها في سركم وبس كده يا زعيم. نلقاكم بقى في مباريات كاس العالم وبس كده، سلام.